Je donne la parole à Dr Salah Eddine Haddou. السلام عليكم. دونك مرة أخرى أنا جيت فرحان لأن كوني كنتواجد معكم اليوم في هذا غنسميه الموسم، حقاش فاش جيت داخل تلاقيت مع واحد الصديق عزيز عليكم جميعا، عضو في الجمعية، وهو مشى من هنا ولا في الدار البيضاء، ولاني فاش كنت معاه قلت لي عاوتاني جيتي، قال لك هذا راه الموسم ديالنا خصنا نحضروا ليه، وبالفعل الموسم، لأن كنشوفوا تبارك الله التنظيم. يعني شفنا توتالور الاحصائيات اللي قدمهم سي الحسن، وتكلم فيهم على ان الالاف اللي كيحضروا الحمد لله لهذا الجمع المبارك، لهذه الايام المباركه. وكنظن هذا هو السر النجاح ديالكم، على اساس ان جمعيه ديال التضامن ما كتحتاج شيء اليوم نعترفوا بها، هي اعترفت براسها مده طويله، واعتراف احسن اعتراف هو هذا الحضور الكبير اللي كيحضروا، سواء المنخرطين ديالها ولا الناس اللي كيحبوا هذه الجمعيه. ودابا كنتمشى كنسمع لهجات، كاين الشمال كاين الجنوب، الحمد لله يعني الناس المغرب كامل. دونك لهذا شرف لنا كبير اننا نحضروا معكم اليوم ونتقاسموا معكم ان شاء الله هاد الساعات هادو. دونك الفرحه الثانيه جات من كونكم هذا العام، ولا كون الجمعيه التضامن هذا العام اختارت واحد الموضوع اللي كيبان للبعض ممكن انه ثانوي مقارنه مع ما يعيشه الميدان هذه الايام. الكل عارف بان هذه المرحله الانتقاليه اللي كيدوز منها الصيدلي والفطلاني والصيدليه ونظام الصحه في المغرب، هو واحد المرحله غنقولوا صعيبه. غادي يكون خاص يكون عندنا واحد الامكانيه ديال لادابتاسيون تكون عندنا كبيره، باش يمكن ان شاء الله ندوزوا هذه المرحله بسلام ويكون عليها اقل ضرر. انما الموضوع الاهميه ديالكم اليوم، ولو كيبان انه مقارنه مع ما يعرفه الميدان من مستجدات، هو هذا ماشي مستجد، هذا شي حاجه اللي خاصها يكون دائما. ودائما كنظن انها كانت حاضره ديال الصاهرين على هذه الجمعيه مشكورين. كون هذه الشراكه العلميه اللي غنحاولوا نتكلموا عليها اليوم موجوده اصلا عند هذه الجمعيه هذه، وماشي عند الجمعيه، موجوده عندنا احنا ايضا كصيادله، يعني بنقابه الصيادله باكادير مشكوره. وانا متاكد بان كاينين نقابات وجمعيات اخرى على يعني جميع تراب المملكه اللي كيعتنيوا بهذا المجال. دونك لما طلب مني نتكلم على الشراكه العلميه، عطاوني انما انا ضفت ليها واحد يعني تعبير اضافي اللي هو لو بارتناريا سيونتيفيك بور ان اكت فارماسيوتيك افيسيون. الا شفنا غير هذا لو تيتر ديال ان شاء الله ديال لا بريزونطاسيون، غيبان لنا باننا حنا كنتعاملوا كصيادله كمساعدي صيادله في الصيدليه، وكنديروا واحد لاكت فارماسيوتيك، بمعنى انا ضد التسميه ديال بائع ولا ديال فوندور فارماسي. نعرفوا بان داك العمل اللي كنديروا ديال لا ديسبونساسيون دو ميديكامون او اوتر سي ان اكت فارماسيوتيك، واحد الاجراء غنسميوه صيدلاني اللي فيه واحد الكميه ديال العلم اللي هي كبيره بزاف. ومن هنا جا لو تيتر ديال الشراكه العلميه، على اساس باننا كونت اون ديسبونس ان ميديكامون ولا اون رون سيرفيس اون اوفيسين، لا ريفيرونس ديالنا دائما غتكون معلومات وغادي يكون معطيات علميه اللي سواء مستمدها الصيدلاني كنموذج بالنسبه لكم انتم كمساعدي الصيادله، كونه يعني يقدر يعني على الاقل 6 سنوات دراسيه من فوق البكالوريا، او لا انتم. واليوم شفت مزيان يعني المعطيات اللي عطانا السي الحسن وداود مشكور عليهم، على اساس ان المستوى الدراسي على الاقل بالنسبه لمساعدي الصيادله اللي عندنا ومنخرطين في الجمعيه ديال التضامن مستوى ممتاز. يعني ما بغيناش غير في الثانوي، تكلمنا ايضا الان على المستوى اللي هو جامعي. هذا كيبين تلاش من درجه الناس عندهم هذاك يعني حب التعلم، وهذا ان شاء الله اللي غادي يخلينا نتمنى ان شاء الله غير الخير من الاعمال سواء ديال الجمعيه او لا جمعيات اخرى. غتسمحوا لي غنتكلم معكم بالدارجه كيف ما موالفين دائما. غادي يكونوا بعض الاحيان يعني سيغتان تيرمون فرونسي اللي
اللي كيدخلنا في الكلام، واللي نحاولوا نخرجوا ان شاء الله اليوم ان ديبا، بمعنى نحاولوا من بعد غادي يتفضل دكتور محمد الضفغوتي من بعد ان شاء الله باش يلقي الكلمه ديالو، من بعد ان شاء الله نحاولوا ندخلوا في حوار ولا في ان ديبا اللي ان شاء الله نخرجوا ان شاء الله جميعا مستفيدين منه. دونك quand on va définir le partenariat, c'est une définition qu'on peut trouver sur internet partout. Ça se définit comme une association active des différents intervenants ou des différents partenaires qui, tout en respectant leur autonomie, qui يبقاو مستقلين ou leur souveraineté entre guillemets, ils acceptent de mettre en commun leurs efforts en vue d'un objectif déterminé. C'est un objectif qui peut être relié à un problème ou à un besoin clairement identifié dans lequel, en vertu de leur mission respective. Donc, بين لما غنتكلموا على شراكه علميه غادي يكونوا مجموعين، واحد المجموعه ديال الشركاء اللي عندهم هدف واحد معين متفق عليه، ولكن كيتفقوا ايضا على اساس ان كل شريك اللي داخل في هذه الشراكه هذه كتبقى عنده واحد الاستقلاليه في الاطار في الجمعيه ديالو او لا في الهيئه ديالو، ولكن اللي اساس هو انهم كيتفقوا على المنطلق الاساسي، هو انهم غادي يديروا جميع ما في وسعهم من جهود باش يوصلوا لواحد الهدف اللي متفقين عليه. الا دزنا لو دوت سلايد كاين ثاني minimum pour la définition, il comprend l'engagement. Donc هنا غادي نوليو نتكلموا على الالتزام، l'engagement dans une action commune négociée ou bien une négociation où chacun peut dire obtenir. ومن هنا غنشوفوا بان من بين المبادئ اللي غادي يخليهم ننجحوا اي شراكه من نوع اللي كانت سواء علميه او اوتر، خاص يكون واحد الالتزام، ان انجاجمون في واحد لاكسيون كومون نيغوسي، بمعنى واحد العمليه اللي غادي نشاركوا فيها جميعا وغادي نكونوا متفقين ان كل واحد مستعد يدلي للاخر بالرغبه ديالو من هذه الشراكه هذه. بمعنى خاص تكون عندنا واحد الشفافيه تامه في هذا البارتناريا الا بغينا ان شاء الله ان بارتناريا نزيدوا به للقدام. لهذا الغرض كاينين واحد 3 القيم ولا 4 القيم، انا قلت 3 ومن بعد غادي نزيد الرابع نتكلم عليه. هو خاص يكون عندنا واحد يعني il doit y avoir un intérêt commun، شي حاجه كي va motiver les partenaires. غادي نجلسوا 3 الناس ولا 4 غنتفقوا على واحد الحاجه، s'il n'y a pas un intérêt، الا 3 عندهم الانتيغي وواحد ما عندوش انتيغي، الشراكه ما عمرها غتزيد لقدام. دونك خاصنا نتفقوا على اساس بان il ne peut y avoir de partenariat scientifique que s'il y a un vrai intérêt. On est en train de parler de la science. Donc, il a que nous, les associations, les pharmaciens, ils ne sont pas intéressés par la science, ils ne sont pas intéressés par une formation, une formation continue. Donc, l'intérêt, il saute. Si l'intérêt saute, ça y est, il n'y aura plus de partenariat. Deuxième point qui est très important, c'est la motivation. On peut espérer faire ce qu'on veut, on peut espérer changer le monde, mais si on n'est pas motivé pour, il a marqué ذاك الحماس باش الانسان يشارك باش ما قدر في الاطار ديال هذه الشراكه هذه على الحماس ديالو بالاستعداد ديالو، فما غيكونش تغيير. النقطه الثالثه اللي هي اساسيه هي المسؤوليه. لو فيت دو بارتنير ولا دو فير بارتي دان بارتناريا هنايا سيانتيفيك، سا ريليف دون ريسبونسابيلتي بيرسونيل وبعض الاحيان دون ريسبونسابيلتي ديال مثلا ديال الشركاء كبار. دونك الا ما كناش مسؤولين على لونجاجمون ديالنا، لما كنقولوا التزام بمعنى حنا كنزيدوا واحد الخطوه للقدام ونكونوا قادين بها، غادي نكونوا هذا المشروع كله ما غينجحش. رابع نقطه ولا رابع قيمه ولا اون فالور اللي غادي خصنا كيفو ريسبكتي سي لوبليغاسيون. كونت اون بارل هنا دونك هاد الثلاثه هادو غنتكلموا على لو بارتناريا، مي كونت اون بارل دو بارتناريا سيانتيفيك اون اي مانتنون دون لوبليغاسيون d'être partenaire entre nous. غادي نشوف par la suite بان tout partenariat زعما il oblige à ce qu'il y ait des partenaires, et on va voir qu'à un moment donné, on va parler, nous sommes dans l'obligation d'accepter le partenariat scientifique. Maintenant, ce qui est notre cas aujourd'hui, le partenariat scientifique pour un acte pharmaceutique efficient. Ça veut dire, quand on arrive à le titre, on est en train de penser à mettre en valeur l'acte pharmaceutique, ne pas le vulgariser, ne pas le diminuer à une simple vente, ne pas le diminuer à un simple conseil.
la relation entre l'équipe officinale et les visiteurs en pharmacie, elle ne doit pas être vue comme étant banal. Il ne faut pas le banaliser. Au contraire, il faut le rendre efficace. Efficient, c'est beaucoup plus fort qu'efficace. Par la suite, il va y avoir des objectifs qu'on doit, Inch'Allah, atteindre par ce partenariat. Si l'on va penser à un partenariat scientifique dans notre domaine, le domaine de la pharmacie en général, donc les partenaires, c'est les associations des aides-pharmaciens. Pourquoi? Parce que aujourd'hui, nous assistons à un exemple clair. D'abord, une association. Et on sait très bien qu'aujourd'hui, la grande tendance, c'est se mettre en association avec des objectifs, que ce soit électoraux, ou bénéfiques, ou الاموال ديال الدعم اللي كيتعطاو من الدوله ولا من d'autres organismes à l'international. Aujourd'hui, nous assistons à un exemple clair. C'est une répétition. Ça se fait 11 fois. الله يجازيهم بخير الناس ديال التضامن. هما كيفكرونا بانهم موجودين وبانهم ناس اللي يستحقوا الاحترام التام وانهم ناس اللي هما جديرين كيف ما قلت tout يعني لا possibilité de clonage ديال هذه التجربه هذه على تراب المغرب كامل. Peut-être c'est un exemple qu'on peut même exporter. هنا le deuxième, تكلمنا على le syndicat des pharmaciens parce que si l'aide pharmacien, il faut reconnaître le fait qu'il travaille au sein d'une équipe officinale. Il travaille dans une équipe officinale qui est chapeautée par le travail d'un pharmacien. Ce dernier, il est obligatoirement membre au sein d'un syndicat et on va voir que le lien direct il y a entre l'aide pharmacien, le pharmacien et le syndicat des pharmaciens. Et là, quand on parle d'association des pharmaciens et du syndicat des pharmaciens, ça ne doit normalement choquer personne. Au contraire, votre premier partenaire, ou le premier partenaire de l'aide pharmacien est le pharmacien lui-même. Explicitement, je parle des aides pharmaciens parce que franchement, je n'aime pas le terme technicien entre aide, technicien, pharmacien. On n'a pas de la pharmacie. On est des aides pharmaciens. Et je suis d'accord avec le fait que vous êtes contre la loi pour le préparateur en pharmacie parce que je ne vois pas qu'est-ce qu'on prépare en officine aujourd'hui. Si on va cloner des lois à la française pour parler de préparateur en pharmacie, on peut imaginer éventuellement un terme spécifique pour l'aide pharmacien au Maroc selon l'activité réelle qu'il réalise. Le troisième partenaire, ça doit être le gouvernement. J'ai mis le gouvernement pour insister sur un fait, c'est que dans ce cas, il doit y avoir des ministères et pas un seul ministère. C'est vrai que nous travaillons sous la tutelle d'un ministère, celui de la santé, mais il y a d'autres ministères. Il y a le ministère de l'emploi, il y a le ministère qui se charge des affaires sociales. D'accord? Il y a d'autres directions, par exemple, j'ai mis l'ANAM, donc l'Agence nationale de l'assurance maladie. Elle est très concernée par l'acte pharmaceutique. S'ils ne reconnaissent pas aujourd'hui, il viendra le jour où ils vont reconnaître que le rôle du pharmacien, de son aide pharmacien, de l'équipe officinale, il est primordial pour une bonne gestion justement de cet aspect. Quand il y aura le temps le droit de substitution pour le pharmacien, quand on aura à rembourser les médicaments aux adhérents de différentes caisses sociales, ainsi de suite. L'ANAPEC, elle est aussi concernée. Et j'aurais aimé voir aujourd'hui un représentant de l'ANAPEC et voir que le tissu pharmaceutique, bien au moins le tissu officinal au Maroc, qu'il englobe comme compétence, quand on voit qu'il y a des gens quand même qui font l'université, qui sont dans l'officine aujourd'hui. Il y a l'INDH. Pourquoi j'ai mis l'INDH? Donc l'INDH tout simplement parce que si on va parler de partenariat scientifique, le développement humain, التنمية البشرية راها فصل بالموضوع. فصل بالموضوع علاش؟ لأن الناس دابا بحالكم لي زيد فارماسيان كيشقوا طريقهم بوحديتهم. داكور؟ ها هما كيديروا دي زيفور، كيديروا مجهودات كبار باش يطوروا جوستومون هما. دونك حتى التطور ولا التنمية البشرية. Et je suis sûr et certain que l'INDH, peut-être que ما عندكمش معها علاقة كبيرة. l'INDH aujourd'hui كتساعد الجمعيات وكنعرفوا بأن عندها مشاريع كبيره وانا متاكد الا خدات لو موديل ديال لاسوسياسيون التضامن وتوضع عليها واحد المشروع باين ديال هذا البارتناريا واللي غادي يكون شابوتي، فالناس ديال لي ان دي اش انا متاكد هما الاولين اللي غيصفقوا لكم بالخصوص هنا عندنا في اكادير. النقطه الرابعه، quand on va parler des partenaires, on ne peut pas faire de partenariat scientifique sans société savante. Et donc les CHU,
لي زونيفرسيتي وهنا درت لي باش ما يبقى شيء يعني التفكير ديالنا كيمشي غير في واحد يونيفرسيتي. On va pas penser uniquement médecine. Quand on parle de partenariat scientifique, la pharmacie aujourd'hui, on ne fait pas qu'un acte médical. غادي نشوفوا بان الادوار ديال الصيادله ولا ديال الفريق الصيدلاني ولا ديال مساعدي الصيادله كيتعدى بزاف هاد المساله. الا غنشوفوا بان جميع المعطيات العلميه اللي خاصه بالدواء مكتوبه بالفرنسيه، فاسمحوا لنا نطوروا المستوى ديالنا العلمي في اللغه الفرنسيه. الواحد ملي غيقرا بروسبكتوس اللي كاين بالفرنسيه ملي كيسخا امني à étudier la pharmacocinétique ou la pharmacodynamie d'un médicament, c'est exclusivement en français. Donc هنا الا غادي نديروا un partenariat scientifique la langue française راه نقدروا ندخلوها في برنامج ديال التكوين. ملي كنتكلموا على اللغه الفرنسيه راه نتكلموا على مسائل اخرى اللي متعلقه بالسوسيولوجيا، اللي متعلقه بالبسيكولوجي، اللي متعلقه بالمجموع، اللي غالبا غادي يرجع عليها النفع على دائما لاكت فارماسيوتيك. هي اوسي لي سوسيتي سافونت واللي حتى هما كيخدموا مالوغوزمون في الاطار ديال الجمعيات بحال الجمعيه ديال التضامن، وبعض الاحيان اللي كيقوموا بواحد العمل جبار واللي فوت دو كومونيكاسيون ما كنسيقوش لهم الخبر، او لا بعض الاحيان العمل ديالهم كيبقى مقتصر على واحد المحور ديال الدار البيضاء الرباط ولا القنيطره حتى الجديده، والمناطق اللي هي بعيده من هذا المحور هذه ما كتستافدش منه. دونك راه عندنا دي سوسيتي سافونت اللي يعني متمكنه ولا اللي تعنى ببعض الامراض الخاصه ياك اللي حنا اصلا كصيادله بعض الاحيان كنكونوا محتاجين اننا يعني ندخلوا لهذا النوع ديال الجمعيات ولا ديال هذه المنظمات هادو باش نكونوا قراب من المعلومه ولا من العلم اللي خاص بهذه الامراض. النقطه الخامسه او الشريك الخامس هما لي انستيتو بريفي دو فورماسيون. دونك هنا انا نزلت هذا هنايا باش نحيدوا شويه العبء على الدوله وما نبقاوش نتسناو الدوله هي اللي غتبقى محتكره لنا التعليم او لا التعليم العالي ولا لونسينيمون سوبيريور. وهنا الوجود ديال نورمالمون ديال مولاي مبارك الادريسي اللي هو المدير والفونداتور ديال لانستيتو غاليان. انا شخصيا ما كنتش كنعرف مولاي مبارك ادريسي، ولكن كنت كنعرف الناس اللي كيقراو عنده وكيجيبوا لي لو كونطرا دو ستاج ديالهم، وخدمت منهم كل عام كناخذ واحد على الاقل. دونك هاد 4 سنين ومن 4 كانوا عندي 3 كي تري افيكاس، كانوا عندي 3 اللي كتحس بهم بانك ياخذوا اون فري فورماسيون، واللي كتكون عندك الرغبه انه بمجرد يكملوا عندك ستاج تقول ليه دخل تخدم معايا. وفيهم اللي قطعت عليه انه يخدم معايا ولكني الظروف اللي كانوا عندهم مثلا ما سمحوش ليه، لان الجوده ديال التعليم عندهم كانت ممتازه. هذا ما كيعنيش ان الجميع اللي كيتخرجوا كيكونوا ممتازين، ولكن هنا غادي خصنا نشيدوا ان كوننا على الاقل فقادين عندنا واحد الصيدلاني اللي فكر في التكوين، واللي ما كيفكر في التكوين الا وفكر انه يعطي او لا يتقاسم التجارب خاصه مع شباب اللي هما متطلعين انهم تكون عندهم واحد المهنه محترمه، يكون عندهم واحد العمل محترم واللي غالبا غيخدموا فيه وغيخدموا فيه مزيان. ما نساوش ان شريك اساسي وهما المختبرات الصيدليه ولا لي لابوغاتوار فارماسيوتيك. وصحيح ان دائما غادي نتوجه لهم الشكر لانكم ما يكونوش يعني التجاوب ديالهم مع هاد لي بون فولونتي اللي كاين بحال ديالكم او حنا طونك فارماسيان تاع في السانديكا ما غيمكنش ننظموا بحال هذا النوع ديال التظاهرات. وهنايا نقدروا نرفعوا من القيمه ديال العلاقه اللي كاينه بيناتنا كجمعيات وهاد المختبرات لما نتكلموا كيف ما قال توتالوغ السي الحسن بوداود يعني اوتور دون تابل واحد المساله اللي هي افقيه على ان فري بارتناريا دائما avec un objectif commun celui de rendre l'acte pharmaceutique. Il y a d'autres organismes لان كاينين بزاف لما غنتكلموا على الشراكه جميع الشركاء الذين يعنون ب يعني بالعمل في الصيدليه. لما غنتكلموا على هذا الشيء اللي جاي دابا ديال الخوصصه بين قوسين ديال الطب في المغرب، لان غادي يدخلوا الشركات لي كلينيك وهذا خصنا نعرفوا بان اللي جايين معاهم الشركات ديال لي زاسيغونس، جايين لي زاسيغور اللي كيحطوا الفلوس ديالهم كبيره باش انهم التامين على المرض. وانا متاكد ان
من هاد لي زوتر اورغانيزم لو برينسيبال كون دوا فيزي هنايا هما لي سوسيتي داسيغونس، لحقاش لي سوسيتي داسيغونس هما الاولين اللي غيكونوا انتريسي ان لو ترافاي في لوفيسين يكون كيدار دون كاليتي اكسترا اوردينير باش جوستومون لي باسيون ما يبقاوش يمرضوا بزاف، et donc les assureurs ils auront moins à rembourser à leurs patients. Donc, quand on parle de partenariat scientifique, il doit y avoir des principes de base. Comme je l'ai dit tout à l'heure, il خاص الناس اللي كاينين autour de la table تكون عندهم l'envie de défendre des valeurs، يعني واحد القيم والاهداف اللي هي متفق عليها commun. Deuxièmement, le deuxième principe, il doit y avoir une confiance mutuelle. Autour d'une table, ما خاصش تكون عندنا سباق، ما يكونش عندنا une sorte de concurrence. Il doit y avoir vraiment كنتكلموا ابار ايغال، ما تكونش اون هيجيموني، ما تكونش الهيمنه. هادشي اللي كنقول لكم كيبان لنا انه بوتيتر من واقع الخيال، لان كاين الناس اللي كينزلوا بالوزن ديالهم ماشي نفس ديال الشركاء الاخرين. مي في هذه الحاله ديال الشراكه العلميه بالخصوص خاص يكون عندنا لو ميم فوتوي، يعني نفس الكرسي بالنسبه لجميع الشركاء. النقطه الثالثه كمبدا اساسي هو الشفافيه، لا ترونسبارونس اي لو ريسبي دي زونغاجمون. انا فاش كنقول هنا لا ترونسبارونس ماشي باش ناخذ واحد لو تيرم اللي ولا دابا الا مود كلشي كيتكلم على لا بون غوفيرنونس على لا ترونسبارونس، ولكن باش ناكدوا على شي حاجه الا بغيناها تنجح خاص شي حاجه يكون نوار سيغ بلون اكري، ما لك وما عليك، شنو بغينا، ها الاهداف، ها هما لي ديدلاين، ها فين بغينا نوصلوا. وخاص يكون عندنا كيف توتالور قلنا لو ريسبي دي زونغاجمون، دونك خاصنا اون سيرتين ريسبونسابيليتي، خاص تكون عندنا واحد المسؤوليه من جميع هاد الشركاء. النقطه الاخيره ça doit s'inscrire dans une هاد لا ديمارش elle doit s'inscrire dans la durée، بمعنى ما كنحطوش شراكه علميه غتبقى محدوده في الوقت غنقولوا واليوم غادي نديروا شراكه الوقت ديالها غيتقدم بعد سنه. نو، شراكه علميه غتعرف ان ما حد هاد الشركاء كاينين يعني في الوجود الا واحد الشراكه خاصها تقدس، كيمكن ليها تبدا صغيره لان ما يمكنش تمكن من جميع الجوانب ولا تحقق جميع الاهداف، ولكن تبقى تقدر تحقق الهدف من وراء هدف. Justement, pour parler de l'hadaf ou pour parler des objectifs, pour avoir un acte pharmaceutique efficient, il faut valoriser l'acte pharmaceutique. On a il ne faut pas banaliser l'acte pharmaceutique, on ne vend pas de médicaments, on ne vend pas d'écran total. Je dis bien, on a comme les deux extrêmes, l'acte qui se fait au comptoir d'une officine, il doit rester un acte pharmaceutique. Pour faire la différence, le médicament, machine n'importe quelle marchandise, c'est vrai qu'on dispense un médicament. Contre les médicaments, il y a une caisse, ça c'est la force des choses, c'est comme ça que ça marche. Mais aussi, quand on va dispenser, ou là, on va conseiller un écran total et une crème hydratante, il faut qu'on ait la crème, qu'on ait l'écran avec un label pharmacie, mais c'est un label parapharmacie. Label parapharmacie 20%, moins 30%, moins 99%. واحد الوقيته غندوزو في الموان، غنوليو اليوم نبيعو بموان 10 درهم موان 20 درهم. داكور، دونك ما ندخلوش في هاد لا نوسيون هادي. كون جو ديسبونس فاش يوقف عندكم شي حد il va faire la parallèle بين n'importe quel écran اللي كنبيعو حنا à 200 درهم وكنلقاو في السوق 20 درهم، راه قول له ديرها لا مجال للمقارنه. même avec les parapharmacies, avec tout mon respect, les parapharmacies des fois qui sont là et qui يعني aux gens، راه لا فارماسي بغينا ولا كرهنا كيبقى ان لابيل، وهذاك لو لابيل خاصنا نحافظوا عليه. باش نحافظوا عليه هنا على الشراكه العلميه موجوده، نتمناو ان في هذوك لي لابوغاتوار فارماسيوتيك ميم لما غنتكلموا على ان ايكرون توتال ولا على دي برودوي دو كوزميتيك نعرفوا بان ديغيير سا هي اون سيونس. دوزيام بوين ولا دوزيام اوبجيكتيف سي بروموفوار لا سونتي بوبليك. حنا في لا فارماسي سي فري كون ديسبونس لو ميديكامون كونتر quelques dirhams. D'accord. Avec ça, on fait de la promotion de la santé publique. On dit là qu'il نشوفوا شنو كيدير les pharmaciens avec le pharmacien، غنلقاو ان واحد المجموعه الامور اللي غيصاحبوا هذاك العمل ديال صرف الدواء. دونك اون في de la promotion de la santé publique. فاش كنعطيو النصائح ما تاخذش الدواء بحال هكذا، كيفاش خاصك تاخذو ملي كتشوفوا شي حاله قدامكم ديال شي واحد اللي مجروح ولا شي واحد اللي مريض ولا اللي باينين عليه شي اعراض ديال شي مرض وكتوجهوه on l'oriente vers هاد الطبيب ولا هاد الطبيب ولا هاد الطبيب ولا خاصو يمشي يدير التحاليل. On fait de la promotion de la santé publique et on doit être fier de ça. Troisième point, améliorer l'accès aux médicaments. وهنا كنت كنتمنى يبقاو عند المسؤولين على وزاره الصحه باش يفهموا بان راه حتى حنا الهم ديالنا
في الصيدليه سي اميليوري لاكسي او ميديكامون. سا فو دير ماذا بينا في الفارماسي يدخلوا من بلاصه ما يدخلوا 70 اللي كنظن هذه لا موين اللي كاينه في سميتو ولا اقل من ذلك، نتمناو انهم يدخلوا عندنا 300 في النهار. علاش؟ لان حتى حنا ماذا بينا الناس يكون عندهم اقبال على الدواء، لان هذاك هو لو كامبان ديالنا حنا كصيادله وانتم كوم اد فارماسيان. دونك واحد لوبجيكتيف ديالنا اللي غادي يكون سي اميليوري لاكسي او ميديكامون. هنا كنفتح واحد القوس ونقول لكم طريق باش بوغ اميليوري لاكسي او ميديكامون سي با توجور اون بيسون لي بري، سي اون روندون هاد لاكت فارماسيوتيك بوكو بلوز افيكاس. باش هذاك اللي كيمشي ياخذ واحد العشبه في السوق، ولا اللي كياخذ ان ايكرون توتال في السوق، ولا كياخذ اون كريم في بلاصه اخرى، ولا كيشري الدواء ديال كونتربوند، يعرف بان il a tout à perdre s'il va esquiver de passer à la pharmacie justement avoisinante pour avoir ses médicaments. Quatrième point, وهنا ايضا غنتفقوا على اساس ان اذا كان عندنا ان acte pharmaceutique efficace, il va y avoir une réduction des dépenses. Quand je dis une réduction des, pas dire غادي يطيح لنا le chiffre d'affaires في la pharmacie là. Je parle des réductions des dépenses qui sont liées à la santé en général. Un simple exemple, un diabétique qui est mal suivi pour son diabète, le diabète même de type 1, qui est suivi à l'étranger comme étant une maladie normale, avec une insuline-thérapie fonctionnelle, avec une pompe qui est collée à la ceinture, on arrive à augmenter l'espérance de vie au-delà de 75 ans. حنا فاش كنعرفوا لو ديابيت اون فاتاليست، واحد كيعرف اول حاجه كيرفضها هي الانسولين. الا لقى اون ايكيب اوفيسينال افيكاس اللي غيكون عندها ان اكت فارماسيوتيك افيسيون وغتنصحو وغتقول له راه الانسولين ما عندها علاقه بهشاشه العظام، وتقول له ان الانسولين ما عندها علاقه بانها كدير العقم، لان الانسولين ما عندهاش شي مشكل دار الصحه، اللهم الا كانت غتعاونوا باش السكر ديالو يتقاد. هذا الشخص هذا اللي كيداوي اللي لقى اليوم انه ديابيتيك غيتفادى غدا تقطع له رجلو. خصنا نعرفوا باش تقطع واحد الرجل لو ديزاستر اللي غادي يكون بعدا عنده لا يقاس. دونك هنايا اون بارل با دو ديبونس، سي اون كاتاستروف. ولكن الا غادي نشوفوا على اشنو غيكلف هذاك الانسان، مثلا الا كان منخرط في واحد شركه تامين، لا بروتيز، لي زوبيراسيون، لو سويفي، المشاكل ديال الكيني، غنعرفوا بان هذاك لو كونساي ديالنا اللي كان بسيط غيقدر يعتق واحد الانسان ما يطيحش في هاد لي كونسيكونس مالوغوزمون ديال لو ديابيت. كونت اون بار دو ديابيت اون بو فاسيلمون بارلي دي زوتر مالادي اي اون فا فار سا بار لا سويت. سانكيامون هنا درت بنعاني هاد اتاندر لي زوبجيكتيف دو ديفلوبمون بور دير كو حنا ما عايشينش بوحدنا. حنا عايشين في واحد الدوله اللي عندها اتفاقيات عالميه، وراه حاضر معنا دكتور الغضف، انا متاكد هو احسن مني يتكلم لكم في هذا الموضوع هذا، ديال اننا دخلنا في الاطار ديال اننا خاصنا نحققوا بعض الاهداف، اهداف عالميه في التنميه. غنتكلموا على الميلينيوم تشالنج. كاين اهداف بسيطه اللي لاكسي او سوان خاصو يولي مضمون، الاميه خاصها تمشي، متفقين؟ ليكيب اوفيسينال هاد جوج لي بارامتر عندها ما دير فيهم بزاف. ملي كنتكلموا على الاميه، ما بقاتش الاميه هي ما نعرفوش نقراو ونكتبوا، الاميه هي التعاطي مع الدواء بطريقه صحيحه. ملي كنشوفوا توتالور ان خطا طبي، ماشي خطا طبي ولكن خطا ديال ان غير ديال الكومونيكاسيون ولا ديال لا ليكتور ديال واحد لوردونونس مال اكريت، ان نطيحوا في بلاصه ما غتاخذ لا دوز ديال 20 ملغ ولا ديال 80 ملغ في الصباح مره واحده، تيزون غتاخذها 80 فوا 4 باغ جور. خاصكم تعرفوا شنو تقدر دير هذاك كوم ديزاستر. ولهذا الغرض هذا كيخص دي دو كوتي تكون عندها محو الاميه. دونك هذاك اللي عطى هذيك لا بريسك، هذيك لا ديسبونساسيون ديال داك لو ميديكامون عطى قيد فوق لا بواط شنو خاص تخاد، وهذاك المتلقي بجوج بهم خاصنا نحققوا داك الهدف الاساسي ديال لو ديفلوبمون، باش حتى الا كان الخطا جاي خارج من الصيدليه هذاك المتلقي حتى هو خاصو يكون على بال وعلى وعي باش ما يكونش الاخطاء. دونك خاصنا نعرفوا بان هاد لي زوبجيكتيف ديال الشراكه اللي غيمكن تكون عندنا غادي يكون عندنا ابعاد اللي هي ما متعلقه شيء غير بما نعيشه حنا داك على المستوى ديالنا البسيط في الصيدليه، فايضا كيتعداها الحوايج اخرين. دونك من ناحيه اخرى خاصنا ناكدوا على واحد الحاجه اللي هي اساسيه، هما لي نوفيل ميسيون دو ليكيب اوفيسينال. انا ملي كنقول بغيت نقول لي نوفيل اونسيان ميسيون، لان هادو بثلاثه بهم تقريبا كاينين عندنا في الصيدليه ديجا، ولكن خاص الاعتراف بهم باش نرفعوا من القيمه ديال هاد لاكت فارماسيوتيك افيسيون. اولا هاد لا في سانيتير ستراتيجيك كوم ايتون les pharmaciens sont les pharmaciens ou l'équipe officinale en général هما les premiers lanceurs d'alerte.
الوقت اللي كيجي واحد الانسان وكيعطي اعراض مثلا ديال اونيبوغليسيمي ولا ديال اونيبرغليسيمي، هذيك لا سامبل اورينتاسيون اللي كنصيفطو عند الطبيب ولا كيمشي للابوراتوار ولا كيدير التحليله ديال السكر في الفارماسي وكيلقى راسو ان عنده لو ديابيت وكتوجهو عند الطبيب باش ياكد له ولا ينفي له المرض، سي كتبان لنا بسيطه حنا سا سي اون في سانيتير استراتيجيك، لان هذاك لو ديابيتيك مهدد باش مشاكل من بعد. الا ما قمناش حنا بالعمل ديالنا كوم لونسور داليرت ديال ديك الساعه يعني غادي نخسروا واحد مجموعه الامور. هاد الايام هذا انا متاكد انكم كيجيوكم الناس بزاف اللي عندهم لا فاريسيل وكاين امراض اخرى دونك دوطخ مرادي فيغال. انا بحكم الصيدليه ديالي كاينه حدا مجموعه المدارس، انا وليت كنلونسي لاليرت، كيبان لي لو بروميير كا، لو دوزيام لو تروازيام كنمشي عند المدير كنقول له رد البال، ها الاعراض هذا يعزلوا هذاك الطفل سينو راه غيمرض لك ليكول كامله. سا سي ان ترافاي اللي بوتيتر واش كتجاهلوا الوزاره، ولكن سا سي اون ميسيون كون في، وانا متاكد كاينين اي واحد فينا هنايا غادي يعطينا امثله كثيره ديال شنو كيدير في الصيدليه ديالو وشنو يقدر يعاون بهم. ليدوكاسيون ثيرابوتيك دو باسيون، هذا سي ان تيرم كي اكزيست ماتنون ديجا في فرنسا وكاينه ميم اون لوا ديالو، كاين في لا سويس، كاين في كندا، كاين في بزاف ديال الدول، حتى هو كنقوموا به. هذه المتابعه الا خدينا غير الامراض ديال السكري ولا ديال الضغط الدموي اللي هما كي يعني واحد النسبه ولا قسط كبير من الامراض المزمنه اللي كيعاني منها المجتمع المغربي، فالعمل اللي كتقوم به اللي كيقوم به الفريق الصيدلاني عمل كبير في هذا الاطار هذا. دونك هذه المساله ما خاصناش نبقاو نتجاهلوها، بالعكس خاصنا نحطوها ونعطيوها قيمه ديالها كبيره، ونطالبوا مع الوقت انها تعترف بهذه لا ميسيون هذه اللي كتقوم بها الفريق الصيدلاني. كاينين اوسي لي سوان فارماسيوتيك سبيسياليزي هنا باش نثيروا الانتباه ان باش يمكن نحققوا هذوك الاهداف اللي تكلمنا عليهم. دول اخرى سبقاتنا وحضرت ديجا هذا لو كونسيبت هذا ديال لي سوان فارماسيوتيك باش يخففوا الضغط على يعني بور لي بوتيت بليسور، بور لي بوتي روم، بور غالبا لي بوتيت باثولوجي، يخففوا الضغط على يعني لي كابيني ميديكو. كنعرفوا ان نحن في المغرب عندنا خصاص في الاطباء مهول، دونك ما فيها باس الا عندنا 12000 صيدلاني في المغرب وعندنا 12000 فريق صيدلاني وعندنا تقريبا واحد 30000 ديال لي زيد فارماسيان، فكنظن ان هذه كتيبه اللي يمكن نعولوا عليها انها الى قامت غير بحال بسيطه فراه يعني تعطي واحد القيمه كبيره للعمل. كونت اون بارل اوسي دو في سانيتير استراتيجيك، صحيح انا تكلمنا على لا فاريكسيل هذا، مي هنا غيبان لكم بان كاينين امراض كبيره اللي هي صعيبه في العلاج ديالها واللي بدات كتبان. كنتكلموا على لي زارتريت روماتويد ولا لا بولياتريت روماتويد، كنتكلموا على الزهايمر، كنتكلموا على اللوبوس، كنتكلموا على مجموعه الامراض اللي غالبا كيبان لكم بان رانا ما كنشوفوهاش في الصيدله في الصيدليه، ولكن راه كاينين هاد الامراض وكثيره. تكلمت لكم على سيغتين سوسيتي سافونت، فكاينين دي سوسيتي سافونت اللي متعلقه بهذا الشيء دونك اللي كتقوم بواحد العمل كبير في هذا الاطار هذا. كان جو بارل ديال لا بولياتريت برينسيبالمون اولا لي مالادي اوتو ايمون. ليدوكاسيون ثيرابوتيك غنتكلموا على من لا كونتراسيبسيون ولا بيوريكولتور، دونك تو سكي كونسيرن لي بيبي، l'obésité, le surpoids, le diabète, les maladies cardiovasculaires, et comme je vous ai dit la polyarthrite rhumatoïde ou le syndrome sec. donc هادو كلهم مجالات اللي يمكن نخدموا فيهم بزاف. الان مزيان اننا خاصنا نوصلوا خاصنا نديروا لي زوبجيكتيف ديال بارتناريا. ماتنون كومون كيفاش غنوصلوا لهاد لي زوبجيكتيف؟ اول حاجه دي زاكسيون ديريكت، سا فو دير شنو خاصنا نديروا مباشره الا بغينا نحققوا هاد الشراكه. انا متاكد بان الشركاء موجودين، هذوك الشركاء اللي حطينا في الاول انا متاكد الا توضع قدامهم واحد المشروع معقول مصاوب بيان فيسلي، انا متاكد يعني نقدروا نلقاو بعض الصعوبات الاداريه في الاول، ولكن الا لقاو لي بون فولون لي بون براتيك غادي نوصلوا ان شاء الله لنتيجه مزيانه. مي الا بغينا نوصلوا للاهداف ديالنا في هذا الاطار الشراكه، اول حاجه اللي خاص يدار il faut réglementer le statut professionnel de l'aide-pharmacien. وانا هذه المساله كانت غايبه عليا ان بروفيسور الوردي تقدم مشروع، هذا شيء جيد على خلاف مجموعه ديال الوزراء، ولو يعني على واخا يكون عندكم، انا فهمت بان راكم رافضين هذاك المشروع ديال المسوده اللي تقدمت، ولكن سي ان اكت اللي ما خاصوش يدوز انابيرسو. فهمتي؟ الا ترفض نعم خاص يتبنى عليه ان شاء الله باش تحاولوا اقرب الاجال يكون عندكم ان ستاتيو اللي تكونوا متفقين عليه، ان فغي ستاتيو بروفيسيونيل ديال لي فارماسيان.
Deuxièmement, il faut mettre en place une formation diplômante adéquate اللي غتولي une référence. بمعنى كيف ما كاين في فرنسا لو بي تي اس ولا ان بروفي ديال لي بريباراتور ان فارماسي، خاص يولي عندنا واحد النموذج ديال اون فورماسيون ديبلومونت بور ريان. اشنو خاصو يكون عنده؟ خاصو يكون باشولي، ما يكونش باشولي، شحال خاصو يقرا؟ عامين ولا 3 سنين؟ ها فين خاصو يقرا؟ واش غادي يقرا في اليونيفرسيتي ولا غادي يقرا في عند الناس ديال لو اف بي بي تي او لا غادي يكونوا اون باراليل دي انستيتيوشن بريفي انسي دو سويت. ولكن لو بلوز امبورطون اللي خاصو يكون هنا il faut instaurer un système de formation pour la validation des acquis. انا كنتعجب علاش كاينه لا فاليداسيون دي زاكي في جميع الادارات العموميه وما يمكنش نديروها بالنسبه للناس اللي كاينين بحال دابا هنا في هذا الميدان هذا، بحيث ان واحد الانسان اللي قضى 10 سنين، كاينين اللي قضاو 20 30 سنه ممكن حتى اكثر في هذا المجال هذا، ما يمكنش نجيو نكروا لهم هذوك الايام ولا هذوك السنوات ديال التجربه ديالهم كامله ونقول لهم لا اليوم خاصكم تعاودوا من الصفر. الا ما كانش عندكم واحد الدبلوم معين ما يمكنش نقبلوكم. خاص يكون اون سيغتين فاسون دو فاليدي لي زاكي ديالهم. هما ثاني من ناحيه اخرى ما خاصهمش يرفضوا يقولوا لا حنايا صافي حنا متعلمين ما بقى لي والو لا غوتريت ما نكملش. خاصنا ننظموا هذا المجال، دونك نحطوا اون فورماسيون دو ريفيرونس هي الاساس. ويل فو انستوري كما قلت ان سيستيم دو فورماسيون بور لا فاليداسيون دي زاكي باش حتى واحد ما يضيع. حنا محتاجين لكل شيء. الناس اللي يلاه غادي يولجوا لهذه المهنه خاص يكون عندهم واحد يعني مساله، كنتكلموا على ترونسبارونس، دونك خاص يكون مساله شفافه وباينه بان خاص يكون عنده واحد التكوين معين اللي كيسالي بواحد الدبلوم اديكوا، يعني اللي كيخول ليه انه يدخل لهذا المجال. بالطريقه هذه اللي اون فا فالوريزي العمل ديالكم. والناس اللي هما اصلا دابا كاينين في يعني في الميدان سور لو تيران، دونك تكون عندهم اون فاليداسيون دي زاكي ديالهم اللي خداو هاد الايام. ومن وراء هذا الشيء بالنسبه لهاد جوج ديال الناس سواء اللي غيدخلوا اول مره لهاد المهنه او لا اللي كاينين اصلا يلفو انستوري اون فورماسيون كونتينيو. انا درتها هنايا موتيفونت فوار اوبليغاتوار. وهاد المساله ديال لا فورماسيون كونتينيو حنا عندنا معها مشكل في المغرب، لان حتى حنا كصيادله ولا اطباء ولا هاد المساله ديال لا فورماسيون كونتينيو الا ما جاتش مع لا بون فولونتي ديال لا بيرسون او مع لو بوزوان اللي فرضوا عليه الميدان اللي كيشتغل فيه، حتى واحد ما كيمشي يدير هاد لا فورماسيون كونتينيو. الوغ كو في بلدان هي اجباريه خاصها تكون. وخاصنا نعرفوا بان الميدان ديال الصيدله ميدان اللي هو كيتطور بواحد الشكل غريب، داكوغ. دونك خاصنا نعرفوا بان ما خاصش نوقفوا عند غير المقارنه بين ان برودوي برينسيبس وان برودوي جينيريك. هي دو نوفيل فورم اللي كاينين في السوق العالمي الان، و100% غادي تدخل المغرب، وحنا غنبقاو غير بحال المشاهدين. خاصنا نكونوا سباقين باش يكونوا عندنا دي فورماسيون كونتينيو. الحمد لله اللي كاينه بحال العمل اللي كتقوم به جمعيه التضامن او العمل اللي كنقوم به حنا في نقابه الصيادله، واللي حتى هو كان ناجح الحمد لله مقارنه مع ما يجري في باقي مدن المملكه. وان كاين على الاقل الناس اللي هما باقي عندهم واحد النفس غادي نقول على لا فورماسيون على التكوين، وباقيين كيساهموا باش تكون فورماسيون كونتينيو لهاد الناس هذو. شفنا دي زاكسيون ديريكت، الان دي زاكسيون انديريكت. لي زاكسيون انديريكت اللي غيخليونا نوصلوا للاهداف ديالنا سي دابور ريكونيتر لا بلاس انكونتورنابل دو فارماسيان اي سون ايكيب دون لو سيستيم دو سونتي. تكلم سي الحسن بوداو على ان الحلقه الاخيره اللي كاينه، كنا كنقول الحلقه الاخيره هي الصيدليه ولا الفريق الصيدلي، قال لك هو لا الحلقه الاخيره هو المساعد الصيدلي، لان فينالمون هو اللي كيمد الدواء لو باسيون. صحيح خاصنا ناخذوا فكره على لو فارماسيان اي سون ايكيب كوم ايتون ان اجون ولا ان بروفيسيونيل دو سونتي انكونتورنابل. وللاسف في هذا الوقت اللي دابا كان يتحدث الوزير على يعني ان سيستيم دو سونتي وكيتكلم على لا كارت سانيتير وكيتكلم على واحد مجموعه المشاريع اللي راهو قدام فيهم غادي، لو فارماسيان كيتذكر غير بحال غير باش نخبروه جوست بور لانفورمي. مؤخرا مع شويه ديال الضغوط ولا كيجالس الصيادله باش يتفقوا على المشاريع اللي كيمشيو، مي غالبا كان مالوغوزمون اون اسيست او فيت كو لو فارماسيان il est toujours marginalisé. ممكن quand on marginalise le pharmacien on marginalise aussi son équipe et donc l'aide pharmacien. قلنا l'action indirecte c'est aussi accorder au pharmacien et son équipe de nouvelles missions professionnelles تكلمنا عليهم. faire de l'équitable une véritable veste sanitaire stratégique تكلمنا عليها. وكاينين واحد جوج النقاط اللي هما كنقولوا حنا انديريكت ولين ضروريين. الا بغينا يكون ان اكت فارماسيوتيك efficient il faut augmenter le pouvoir d'achat.
باش ما نبقاوش نفكروا غير نقصوا في الثمن بوغ اميليوري لاكسي او ميديكامون. خاص هذاك اللي غيجي عندك الثمن ما يكونش حاجز بينه وبين العمل اللي غادي يقوم به ليد فارماسيان ولا لو فارماسيان. خاص ليد فارماسيان لو فارماسيان اي سون ايكيب اوفيسينال خاصو يكون بمعنى العمل ديالو ما كيتعلقش بالثمن ديال الدواء. لما غادي يقوم بواحد العمل ما غيضيعش 10 ديال الدقائق ان في اقناع الانسان انه ياخذ واخا داك الدواء راه غالي راه افيكاس. هذه المساله ما خاصهاش تطرح. المساله ديال الثمن ديال الدواء خاص تكون مساله متعلقه برينسيبالمون بو داشا. دونك il faut augmenter le pouvoir d'achat. خاص يلقاو ليه حل حيدو سي با ما عرفتش صراحه ما عرفتش كيفاش غيديروا مي سي ان بو ديفيسيل. راه هذا مشكله كبيره بالنسبه لاكسي او ميديكامون. اخر نقطه هي لا جينيراليزاسيون دو لاسيورونس مالادي اوبليغاتوار. فلا يعقل ان اون فا جينيراليزي لاسيورونس مالادي كيقولوا اليوم غدا من بعد مازال هذا المشكل ما مطروحش. لان كنا كنتمناو ان في الصيدليه كاع الناس اللي غيجيو عندنا يكونوا اسيوري باش يمكننا نزاولوا المهنه ديالنا كما يجب. الان كخاتمه اللي خصنا نعرفوا ان لو كونستا اكطويل دي شوز سي كوا سي كو لو دومين ديال اليوم il est en mutation. الوزير انا كنسميه هو لو فيريتابل تي جي في اللي جايبها الحكومه. يعني غادي بواحد السرعه بعض الاحيان ما كيتلفتش. غرضه هو انه يدوز بعض المشاريع قوانين ويدوز قوانين يعني احب من احب وكره من كره. غتقولي لي واش ايجابيه هذه المساله ولا سلبيه؟ غنقول لكم فيها ما هو ايجابي فهو فيها ما هو سلبي. ملي كيكونوا عندنا هاد لي ميوتاسيون خصنا نعرفوا بان لي ميوتاسيون في المجال ديال الصحه ماشي دائما كيكونوا مزيانين. فاش كيكونوا لي ميوتاسيون لي غاديكو ليبر كيكونوا المشاكل هي دي كونسير اللي كيخرجوا كاين امراض صعيبه. انا بالعاني درت لكم هاد لاباغاليل هذه باش نعرفوا باننا نو سوم اون ميوتاسيون سيرت سي فري مي يفو فريمون ريستي تري فيجيلون باسكو هاد لي ميوتاسيون اللي كنعيشوا اليوم غادي يقدروا يعطيو نيسونس لمشاكل كبيره في جميع يعني كو سوا الطبيب كو سوا لو دونتيست كو سوا لا ساج فام كو سوا لي فارماسيان كو سوا لي فارماسيان. دونك ماشي غير بتمرير القوانين اللي غنحلوا المشاكل. خاصنا فريمون وكتعجبني واحد العباره كيتكلم عليها دكتور غوتي دائما ان لا غنبغيو نصلحوا خاص واحد الاصلاح كامل. خاصنا نشوفوا المساله دون سا غلوباليتي. بالطريقه هذه اللي غادي نصلحوا المجال ديال الصحه. Ces mutations nécessitent une mise à niveau de tous les professionnels de santé. Une mise à niveau هنا كنتكلم برينسيبالمون على لا فورماسيون كونتينيو. دونك كاينين ولا فورماسيون كونتينيو في جميع الاتجاهات. دونك فيما هو علمي متعلق بالدواء ولكن ايضا فيما هو اقتصادي اللي متعلق يعني بالتسيير واللي متعلق بالبيع اللي متعلق بمجموعه الامور اللي كنقوموا في الصيدليه. Troisième chose, l'équipe officinale elle est prédisposée à tenir part aux différentes réformes prévues. على اساس ان سواء الصيدلاني او الصيادله عندهم واحد الاستعداد ضمني انهم يبادروا انهم يسيروا هذه التغييرات اللي كاينه ولو بعض الاحيان كتجي على حساب المصالح ديالهم. Quatrièmement, les associations professionnelles méritent d'être la locomotive de développement de ce secteur. J'ai dit les associations professionnelles بمعنى الصيادله بالنقابات الصيادله ديالهم لما يكونوا عندهم هاد لي برينسيپ دو باز اللي تكلمنا تكون لا يعني لا كونفيونس ميتويال تكون لا ترونسبارونس تكون لا ريسبونسابيلتي كيقدروا يكونوا مثال انهم هما اللي بداو ديال التنميه. وهنا لما كنتكلم على لي اسوسياسيون فكنخص بالذكر ايضا الجمعيه ديال التضامن والجمعيات الاخرى اللي تعنى بهذا المجال ديالكم. لان التنميه خاصها تنبع من واحد الرغبه اللي جايه من الانسان نفسه ما يمكنش نفرضوه. تكلمنا على الانتيغي وين خاص تكون موتيفاسيون بيرسونيل الا بغينا نزيدوا لقدام. وانا كنظن ان كاينين الجمعيات والمنخرطين ديالهم اللي عندهم هذه النيه هذه. دونك الا مشينا معاهم في هذا الاتجاه ودرنا معاهم شراكه حقيقيه بداك لي بارتنير اللي تكلمنا غادي نمشيو معاهم بعيد. وحاجه il faut prendre l'initiative de proposer بمعنى حنا كنعبروا على شنو بغينا ولكن كنساو ان الانيشيتيف ديالنا المبادره ديالنا خاصنا نوثقوها. خاصنا لما نطالبوا مثلا بواحد الشراكه علميه بحال الموضوع ديالنا ديال اليوم نتكلموا نخدموا على واحد المشروع بيان فيسلي مقاد. وانا من هنا كنقول لكم نتوما كمساعدي الصيادله وحنا كصيادله مستعدين ديجا هادو دو بارتنير نجلسوا يعني على ارض الواقع نجلسوا في يعني حول واحد الطاوله وحده واللي غنتكلم على طريقه افقيه بما ان التقدم ديالكم هو التقدم ديالنا والتقدم ديالنا هو التقدم ديالكم. نشكركم على الانتباه ديالكم.